هذه القصيدة إهداء للأخ العزيز خالد العنزي أبو زياد من أخوه سعود العنزي أبو عبد العزيز. سلام يا نسل الرجال الحشيمة، يا غاية الأشعار ما هي بغايتك، إعداد ما نسنس وذعذع نسيمه، وإعداد ما تخلص مع الناس نيتك. سخرت شعري لك معزة وقيمة، ونصيتك أبيات القصايد وحيتك. يا ابو زياد انت كسبت الغنيمة، مدح الرجال اللي يتعلم بسيرتك. امدحك يا راعي اليدين الكريمة، ويشهد على ما اقول بابك وسدتك. وامدحك يا راعي السلومه السليمة، يلي جعلت الطيب سلمك وعادتك. وامدحك يا راعي الظفر والعزيمة، تجري بكل عروق دمك حميتك. عظيم وافعالك كذلك عظيمة، لا صارت صعاب المواقيف صيدتك. ونفسك على الطيب الوفا مستقيمة، ما ودتك بعض السوالف وجابتك. قوي باس ولا تعرف الهزيمة، وكنا المراجل نبعها جوف راحتك. نفسك رقت عن كل نفس ذميمة، ولا تنحني لأمور دنياك هامتك. مثلك يا خالد جعل ربي يديمه، انشيد بأفعالك ونفخر بشهادتك. ولا يجهلك غير الرجال الغشيمة، ومن لا يعرفك زين تكفيه سمعتك. قلبي عطى علمه من أقصى صميمه، أقولها واختام علمي سلامتك. هذه هدية من رحيم الرحيمة، ما ارسلتها لولا غلاك ومعزتك. أخوك الشاعر سلطان بن نهار الأحمدي.